خايف نقول لك ولكن خاصك تسمعها. المشكلة ماشي في الوقت وماشي في الجيم وماشي حتى في الحياة صعيبة، المشكلة فيك فيك نتايا. حيت الا كنتي كتسنى ال moral باش تريني، ولا كتسنى تكون مرتاح باش تريني، ولا كتسنى الوقت المناسب باش تبدا، ما عمرك غادي تولي منظم. وبزاف ديال الناس كيبداو يترينيو وكيحبسوا 90%، ماشي حيت ما قدروش، ولكن حيت ما فاهمينش شنو هو ال discipline. في هذا الفيديو غادي نقول لك الحقيقة اللي ما كتعجب حتى واحد. اول حاجة خاصك تفهم، discipline ماشي احسان، ماشي حاجة كتجيك وكتحس بها ومن بعد تطبقها. discipline هو انك تدير الحاجة حتى ملي ما كتبغيها. ال motivation كتجي وتمشي، ولكن ال discipline هو اللي كيبقى. الا كنتي كتمرن غير ملي كتكون باغي، راك ماشي منضبط، راك غير تابع المشاعر ديالك. كتشوف واحد الفيديو كتحمس، كتقول من غدا غادي نبدا نبدل الحياة، كل نهار غنبدا نتريني ساعة ونص نقاد الماء، من بعد 4 ايام ولا سيمانه كتحبس. علاش؟ شنو السبب؟ حيت بديتي بالعقليه ديال العاطفة ماشي بالعقليه ديال ال discipline. ال discipline كيبدا بخطوات صغيرة، 30 دقيقة 3 المرات في الاسبوع تريني، كتستمر. حيت اللي كيوصل ما كيوصلش بالزرب وما كيوصلش بقوة، ولكن كيوصل مع الاستمرارية. الاعذار هو العدو الحقيقي ديالك. ما عندكش الوقت، ما عنديش الامكانيات، ما عنديش ال moral. عندك الوقت ولكن ما عندكش الاولوية، عندك الامكانيات ولكن ما باغيش تبدا باللي عندك. كتسنى كلشي يكون مثالي، الحياة عمرها ما غادي تكون مثاليه. تقدر تبدا تمرن في الدار بلا ادوات، بالجسم ديالك. المشكل ماشي في الامكانيات، المشكل في العقلية. بزاف من الناس يبقى يقول غنبدا الاثنين، غنبدا الشهر الجاي. سمعني مزيان، هاد الهضرة هذه هي اكبر كذبه كتقولها لراسك، حيت الا ما بديتيش اليوم حتى غادي تلقى عذر جديد. discipline ما كيتسناش الوقت المناسب، discipline كيبدا من دابا. سيطر على المشاعر ديالك ولا غادي تسيطر عليك. غادي تجي ايام ما تبغيش تمرن، غتحس براسك عيان، غتكون معصب. هنا كيظهر واش انت discipliné ولا غير المشاعر ديالك. الا خليتي المشاعر ديالك هي اللي تقيدي، ما عمرك ما غادي توصل. ولكن الا تعلمتي تخدم حتى بلا ما يكون عندك ال moral، هنا فين كتبدا القوة الحقيقية. حيت الرجال الاقوياء ما تيبداوش بال motivation، ولكن كيخدموا حتى ملي ما كيبغوا. discipline ماشي كلمة، ولكن قرار. قرار انك دير واحد الحاجة كل نهار بلا ما تعطي شي عوض. اما تبقى تابع المشاعر ديالك ولا تبقى في بلاصة، او تفرض السيطرة وغادي تبني نسخه قوية من الاختيار ديالك. كانت معكم قناة قوة عقل وبدن، نشوف حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.